مرحبا بكم الناس الكل. كما تعرفوا، Opera Mini Handler.jar مش capable باش télécharger ال fichier اللي يكون extension نتاعهم .jar، quel que soit jeu ولا application. Problème commun عند برشا من les fans. C'est pourquoi j'ai décidé باش نهبط ال tutoriel هذايا اللي فيه fix كيفاه نجمو نصلحوا المشكلة هذيك ونتيليشارجيو ال fichier نتاعنا من غير حتى problème. كيما تراو هوني، باش نحاول نتيليشارجي IC Browser Handler، l'extension نتاعو .jar. بالطبيعة وقت مش كليك على ال bouton download في ال cas تاع Opera Mini Handler، معناها تكون نتاع ال Android، مش يطلب علينا شنو navigateur نحبوا نكملوا به. في ال cas تاع تكون تليفون Java، مش يحلك navigateur par défaut. احنا مش نوقفوا ومش نمشوا ناخذوا ال lien نتاع ال fichier هذيك اللي يوفا .jar، نعملوا له copier ونحلوا ال lien اللي مش نخليه لكم في ال description. مش تلقاو enter URL of the file you want to convert. مش تعمل coller لل lien غاديك ومن بعد تكليكي على convert file. مش تحلك fenêtre كيما هكايا فيها اللي ال progression تاع ال convertition قاعدة تمشي. انت juste مش تعمل reload لل page هذيك وتستنى حتى تكمل. وقت اللي تكمل، مش تخرج لك fenêtre كيما هكايا، تكليك على direct download link وهكايا مش تيشارجي ال fichier نتاعك. ال fichier وقت مش تيشارجيها، مش تكون .zip في الاخر. انت ما عليك juste كان تمشي تعمل لها renommer في التليفون نتاعك وتردها .jar، وهكاك تيليشارجيت ال fichier نتاعك، que ce soit jeu ولا application، من غير حتى problème. C'est tout pour aujourd'hui. ان شاء الله ال tutoriel عجبكم. N'oubliez pas de mettre un j'aime pour me supporter et merci pour votre attention.